الحمد لله حمدا حتى يرضى، والشكر لله شكرا حتى يرضى، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. حياكم الله جميعا في برنامجكم فاسألوا أهل الذكر مع الشيخ الدكتور حسن سلمان. حياكم الله شيخنا. أهلا وسهلا، حياكم الله. أهلا وسهلا بك شيخنا. نستكمل السلسلة التي بدأناها في أعمال القلوب بإذن الله. اليوم موضوعنا عن الورع وفضله. بداية شيخنا، الورع عمل عظيم من أعمال القلوب، وهو عمود من أعمدة الدين، فهو الذي يطهر القلب من الأدران. بداية شيخنا، ما هو الورع؟ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث النعمان بن بشير رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الحلال بين والحرام بين، وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس. قال: فمن وقع في الشبهات وقع في الحرام، ومن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه. ألا إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله. هذا الحديث من الأحاديث العظيمة جدا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ويكاد يكون هو عمدة من أعمدة الاستدلال في باب الورع. ذلك لأن الورع من المقامات العليا، يعني هي من المقامات الكبيرة، ربما تندرج في مقامات الإحسان ولا تندرج في مقامات دون ذلك، وإن كان تبدأ بالإسلام والإيمان، ولكن هي من المقامات الكبيرة العظيمة التي يعني يختص الله سبحانه وتعالى بها من شاء. ولذلك السلف رضوان الله عليهم تكاثرت حقيقة مقولاتهم في هذا الباب، فمنهم من اعتبر الورع ثمرة من ثمرات الإيمان، وعدوا ذلك يعني الإيمان كالشجرة والثمار هي الورع. ومنهم من اعتبر بأن الطاعة يعني بأن الورع أصل للطاعات، أو يعني يعدوها من الطاعات الكبيرة جدا، فقالوا أصل الطاعة الورع، أصل الطاعة الورع. ومنهم من اعتبره أصل الدين، فقالوا أصل الدين الورع. ولما نأتي حقيقة للوقوف على ماهية هذا الأمر الذي اهتم به السلف رضوان الله عليهم بهذه الصورة الكبيرة، لدرجة أنه صار يحتل مساحات واسعة في الحديث عن قضية الورع، فصار الإمام لا بد أن يوصف بالورع، القاضي لا بد أن يوصف بالورع، إمام المسلمين الأعظم لا بد أن يوصف بالورع. فصارت كلمة الورع من الكلمات المهمة جدا التي تحتل مساحات واسعة. وألف فيها حقيقة بعض العلماء كالإمام أحمد عليه رحمة الله، ألف كتابا في هذا الموضوع سماه كتاب الورع. وهكذا تلاحظ بأن موضوع الورع يحتل، ولا تكاد أيضا في كتب التصوف وكتب السلوك والتزكية إلا وللورع أيضا باب نصيب، يعني أو نصيب يتناولونه على كل في هذه المساحات كلها. فما هو الورع كما تفضل؟ ما هو الورع الذي نحن نتكلم عنه ونعطيه هذا الحيز؟ الورع من الناحية اللغوية هو التحرج. عندما يقال شخص ورع معناه عنده حرج وحساسية، إنجاز التعبير، حساسية وتحرج من أمور ما، حساسية وتحرج من أمور ما. والأصل كان في الناحية اللغوية، الأصل كان التحرج من المحرمات،
من المحرمات ابتداء التحرج، لكن بعد ذلك حصل توسع في هذا المفهوم ليكون التحرج كذلك حتى من المباحات، وصار التحرج من الحلال، لكن في أصله هو تحرج من المحرمات والمكروهات. حقيقة عندما نقف عند التعريفات الاصطلاحية تجد كل عالم من العلماء له تعريف، يعني تعريف معين. منهم من يعرفه تعريف إن صح التعبير يعني نسميه تعريف العدول. تعريف العدول بمعنى ما يتعلق بالعدالة اللي هو ترك المحرمات. فمنهم من ذهب إلى الورع إلى تعريف الورع بأنه ترك المحرمات. هذا التعريف الذي يتناسب مع أصل الإسلام. يعني هذا النوع من التعريفات يدخل فيه كل مسلم. كل مسلم بهذا الاعتبار يمكن أن يكون ورعا. كل أحد بمعنى يقوم بالواجبات ويترك المحرمات فهو ورع. هذا المستوى إيه؟ من هنا يبدأ الإنسان. من هنا يبدأ الورع. فأدنى الورع وأقل مقاماته أن يترك الإنسان ما هو محرم ويؤدي ما هو واجب. صحيح. وهنا نلاحظ يعني عندما يقول الله سبحانه وتعالى تلك حدود الله فلا تقربوها وتلك حدود الله فلا تعتدوها. لاحظ، فيقولون بأن الورع في ولا تعتدوها هو نهايات الحلال. يقول لك والله يا أخي استمر مع الحلال إلى أن تقف عند الحد فلا تتجاوزه إلى المحرم. وهنالك هذه فلا تعتدوها. لكن في المحرمات ما يقول لك فلا تعتدوها، بدايات المحرمات فلا تقربوها، فأنت تبتعد إيه. ولذلك عندما يقول لك يتحدث عن القرآن عن الزنا يقول ولا تقربوا شنو؟ ولا تقربوا الزنا، ولا تقربوا الزنا. لكن في بعض الأمور يقول لك فلا تعتدوها. هذه في قضايا الحلال. قضايا الحلال يستخدم فيها فلا تعتدوها، أي تستمر فيها إلى نهايات نقطة الحلال، ثم يبدأ معك بعد ذلك ما هو إيه؟ ما هو محرم فتدخل في فالحد الأدنى في تعريفاتهم هو ترك المحرمات. الورع هو ترك إيه؟ ترك المحرمات. هنالك مستوى آخر تكلم عليه أيضا بعض أهل العلم في تعريفهم للورع بما نسميه ورع الصالحين. ورع الصالحين تجاوزوا قضية المحرمات للدخول إلى ترك إيه؟ ترك المكروهات. ترك المكروهات. ترك المكروهات التي يخشى منها الوقوع في الحرام. ترك المكروهات التي يخشى منها الوقوع في الحرام. في نوع آخر من أنواع التعريفات يذهب إلى يتجاوز قضية ورع المتقين وورع الصالحين ليدخل معنا في ورع من نوع ثالث يسمونه ورع المتقين. ورع شنو؟ متقين. إذن عندنا ورع الصالحين وورع المتقين وقبلهم ورع إيه؟ ورع العدول. ورع العدول. ورع المتقين ترك ما به بأس خوفا من ترك ما لا بأس به خوفا من أن تقع فيما فيه بأس. يعني أمر ما فيه حرج أن تأتيه وأن تمارسه، ولكن يخشى الشخص من أنه والله إن أتى هذا المباح الذي لا بأس فيه يخشى أن يجره إلى إيه؟ تبعات الموضوع. إلى تبعات أخرى. إلى ما فيه بأس. هنا تأتي طبعا قضية المباح وما المباح، هذا على كل قضايا أيضا تحتاج إلى تفصيل. النوع الأخير من أنواع البراء في التعريفات، هذا كله يندرج معنا. منهم من عرفه بتعريف العدول، ومنهم من عرفه بتعريف الصلاح، ومنهم من عرفه بتعريف التقوى، ومنهم من عرفه بتعريف إيه؟ الصديقين. تعريف الصديقين هذه مرتبة أعلى ومقام كبير، وهو أحيانا ترك المباحات العادية ورعاية الإخلاص. تلاحظ الصديقين ليست قضيتهم في المباحات ولا في المحرمات ولا المكروهات، هذه أصلا سلف متجاوزين. قضيتهم تدور في إيه؟ في رعاية الإخلاص، في الورع. همهم كله، وخاصة هنا يدخل معهم الورع الخفي. الورع إيه؟ الورع الخفي. فتلاحظ أنهم يراعون في قضايا الإخلاص وما يفعلونه لله سبحانه وتعالى خشية أن ينقلهم ذلك إلى أمر إيه؟ أمر مكروه. فعلى كلنا الورع باختصار شديد هو حالة التحرج، إما من المحرمات وهذا الأصل فيها، إما من المكروهات وهذه مرتبة من المراتب، وإما من المباحات التي لا بأس فيها ولكن يخشى أن تؤدي إلى تبعات. والرابع رعاية الإخلاص والتدقيق في عملية الإخلاص لله سبحانه وتعالى. هذه كلها يدخل في مسائل موضوع الورع الذي يدخل في تعريفات. بارك الله فيك شيخنا. شيخنا قبل ما
ندخل في الحلقة شيخنا، خلينا نبدأ بأول سؤال شيخنا. كيف ممكن نربط الورع بأعمال القلوب؟ هو الأصل نحن ذكرنا بأن منهم من قال بأن والله الإيمان أصل الشجرة والورع ثمارها، مش كده؟ الورع الثمار. هو صحيح الورع ينعكس في سلوكيات الإنسان، الورع ينعكس في إيه؟ سلوكيات الإنسان، لكن ستلاحظ بأنه كلما قوي البعد الإيماني في الإنسان، البعد الجواني اللي نتكلم عنه، ما هو دواخل الإنسان، كلما تعززت فيها عظمة الله ومحبة الله ورجاء الله والخوف من الله والرقابة الإلهية، وازداد الإيمان، كلما انعكس ذلك في إيه؟ في الورع. فالورع له علاقة مباشرة مع شنو؟ يعني كلما زاد إيمان الإنسان وتقواه فيما يتعلق بأعمال القلوب، كلما انعكست هذه المسألة، أي كلما انعكست هذه في تحرج الإنسان وخوفه من اقتحام محارم الله. هنا تأتي الصلة. يعني هنا نلاحظ بأن مثلا عمر بن الخطاب رضي الله عنه كان يقول يعني ليس الورع في طنطنة آخر الليل، ليس الورع في طنطنة آخر الليل، ولكن الورع وليست العبادة في طنطنة آخر الليل، ولكن العبادة في الورع الذي يمنع الإنسان من محارم الله. يعني مقولات عمر تذهب في أنه والله دائما كان يحرص على الترجمة السلوكية للورع، الترجمة السلوكية للورع. فبالتالي ستلاحظ أن هنالك علاقة تناسب، نسبة وتناسب ما بين أعمال القلب فيما يتعلق بالإيمان وما بين الورع الذي هو تحرج عام ينتج عن هذا الإيمان الداخلي في سلوكيات الإنسان الخارجية. بارك الله فيك شيخنا. شيخنا ننتقل إلى جزئية شيخنا، هل الورع واجب؟ الحد الأدنى من الورع واجب، الحد الأدنى من الورع الذي سميناه ورع العدول، الابتداء هذا واجب، اللي هو ورع المحرمات. ورع المحرمات هذا واجب بلا خلاف. يعني التورع عن المحرمات اللي تتعلق باللسان، المحرمات التي تتعلق بالحواس من سمع وبصر وفؤاد وغير ذلك، المحرمات المتعلقة بالفروج، المحرمات المتعلقة بالأموال، هذه كلها محرمات واجبة. يعني ما تستطيع أن تقول والله أنا لازم أن تبعد عنها. هذا النوع من الورع هو الورع الأدنى الذي يدخلك في دائرة أن تسمى مسلما، اللي هو قبل كده تكلمنا عنها في تقوى الإسلام. هذا المستوى واجب، هذا المستوى واجب. ما زاد على ذلك فهو مستحب أو من المندوبات التي إن شاء الله يمكن أن يؤجر عليها. لكن سبحان الله، كلما الإنسان استطاع أن يزيد من الورع الزائد عن الورع الواجب فإنه يحافظ على الحد الأدنى. مثل الإنسان الذي يواظب على النوافل في الصلوات، تلاحظ أنه يحافظ على أصل الصلاة، الذي يحافظ على الصدقات يحافظ على أصل الزكاة، الذي يحافظ في الصيام التطوعي تلاحظ أنه يحافظ على أصل الصيام اللي هو شهر رمضان، وهكذا. فكذلك أيضا أنت هنا النبي صلى الله عليه وسلم، الحديث هو عمدتنا إن شاء الله في هذه الحلقة: إن الحلال بين والحرام بين. إن الحلال بين والحرام بين وبينهما أمور مشتبهات. لاحظ هنا كأنما يقول لك النبي صلى الله عليه وسلم في موضوع الحلال والحرام التقوى هنا واجبة، الورع هنا إيه؟ واجب. طيب لما ننتقل إلى الثاني يقول: ومن اتقى الشبهات فقد استبرأ إيه؟ استبرأ لدينه. المساحات التي تكون فيها هذا النوع من الاشتباه ليس كبيان الحلال والحرام. الآن هنالك الحلال واضح والحرام أيضا إيه؟ واضح. وهذا الذي نسميه نحن الحلال بين والحرام بين غالبا ما يكون فيما يعلم من الدين بالضرورة. أي مسلم تقول له الزنا إيش حكمه؟ يقول لك إذا كان في بلاد المسلمين ويعيش بينهم ولو لفترة من الزمن، يقول لك والله الزنا حرام. تقول له أكل أموال الناس بالباطل، يقول لك حرام. يقول لك الربا حرام. فهذا الذي يعلم من الدين بالضرورة هذا بلا شك أنه إيه؟ محرم يعني، ويجب الالتزام به. ما زاد على ذلك فهو إن شاء الله من النوافل ومن المندوبات التي يفضل أن الإنسان يأتي بها. بارك الله فيك شيخ. ولذلك يعني هذا الحديث الذي ذكرناه يعني واحد من القضايا التي يستدل بها الإمام اللي هو قتادة صحابي من المفسرين، قتادة التابعي. التابعي هذا يقول الله سبحانه وتعالى لما قال: وكذلك أنزلنا إليك قرآنا عربيا، وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد، قال لعلهم يتقون أو يحدث لهم
ذكرى لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرى. فهنا كلمة يحدث لهم ذكرى قتادة فسرها بإيه؟ فسرها بالورع، يتقون أو يحدث لهم ذكرى. ففيما يتعلق بالجانب الأول اللي هو يتقون المحارم، هذا الحد الأدنى من الورع ابتداء، أو يحدث لهم ذكرى اللي هو ما زاد عن ذلك فهو أيضا كذلك. فسر قول الله تبارك وتعالى إن في ذلك لآيات لأولي النهى، وللنهى فسرهم بأنهم أهل الورع. أهل إيه؟ أهل الورع. فالورع على كل الواجب منه هو ما تعلق بالمحرمات الظاهرة والبينة. بارك الله فيك شيخنا، جزئية المراتب والدرجات في الورع ما هي؟ موضوع المراتب لعله الآن في التعريف عرجت على بعض منها، ولكن من باب التأكيد يمكن أن نقول بأن الورع هو ثلاث مستويات. المستوى الأول هو المستوى الواجب الذي ذكرناه، وهو ترك المحرمات. هذا مستوى أو المرتبة الأولى. المرتبة الأولى هي وهو أدنى مراتب الورع، هو الورع الواجب، هو أن ترك المحرمات كلها. المستوى الثاني هو المستحبات وترك المكروهات، اللي هو إتيان المستحبات وترك إيه؟ ترك المكروهات. يعني قصة الحرام تجاوزتها والتزمت بأن درجة أعلى، انتقلت إلى درجة أعلى، صرت الآن تأتي المندوبات والمستحبات. المستوى الثالث وهذا أقل، هذا الناس الذين يؤتون المساحة الأولى أكبر، لأنه يعني جزء كبير يمكن من المسلمين يلتزمون بالمحرمات. والله المحرمات الواضحة البين يجتنبونها. كل ما الدرجة ارتفعت كل ما قل الناس. نعم، كلما قل الناس. المستوى الثاني أقل بطبيعة الحال. المستوى الثالث وهو ربما يكون للصديقين والأنبياء والصالحين والمجاهدين في سبيل الله، هذا هو الذي نسميه ترك ما به بأس، أو ترك المباحات التي يخشى التوسع فيها، أن الإنسان ربما يقع في إيه؟ يقع في المحظور. هذه المساحة طبعا من الورع هي التي كان يلتزم بها كثير من علماء السلف رضوان الله عليهم، ويلتزم بها الأنبياء ويلتزم بها الصالحون. يعني تجدهم يتركون بعض الأشياء خوفا من أن يقع أو تسوقهم إلى أمور لا تحمد عقباها. فهذا المستوى الثالث، يعني المرتبة الأولى ترك المحرمات، المستوى الثاني ترك المكروهات والسعي في المندوبات، المرتبة الثالثة موضوع ترك المباحات خوفا من أن يكون هنالك يعني أمور ربما لا تحمد عقباها. بارك الله فيك شيخنا، ما المقصود بالغلو في الورع؟ الغلو في الورع طبعا هو ما زاد عن الحد المطلوب شرعا. الحد المطلوب شرعا ما زاد عن ذلك فإنه يكون من الورع المذموم. خلينا نورد مثلا عبارات شيخ الإسلام ابن تيمية عليه رحمة الله، يقول أصل الورع وحقيقته ترك ما يضر في العاجل أو في الآجل، يعني ما يؤدي إلى الإضرار بدين الإنسان أو دنياه سواء في العاجل أو في الآجل. فيقول كل ما أدى إلى الضر إما يكون محرما أو مكروها، إما يكون محرم أو مكروه. فالشريعة ما حرمت شيء إلا لأنه يضر بالإنسان في دينه أو دنياه، وما كرهت شيئا أيضا إلا له ضرر في الإنسان. يقول هنالك مساحة وهي مساحات المباح. مساحات إيه؟ مساحات المباح. هذا المباح أحيانا يكون مباحا خالصا في ذاته، ليس هنالك تبعات تأتي عليك من خلال إتيانك للمباح. يعني ما في أي مشكلة أن تأتي مباح ولا فيه ملابسات ولن يسوقك إلى أمر ربما تخشى. يقول هذا فيه نوع من المبالغة في إيه؟ في الورع. هنا كأنما من يترك المباح المحض دخل في الغلو في شنو؟ في الورع. هذه واحد. النقطة الثانية، هنالك مجالات سنها النبي صلى الله عليه وسلم واتصف بها عليه الصلاة والسلام. مثلا النبي صلى الله عليه وسلم لم يترك الطعام، كان يصوم ولكنه يأكل، مش كده؟ صحيح. ويشرب. كان يتزوج عليه الصلاة والسلام، وكان يأخذ من الزينة ما أباح الله سبحانه وتعالى له. هذه القضايا التي سنها النبي صلى الله عليه وسلم من المباحات أيضا تركها بحجة أني أتورع، هذا أيضا يدخل معنا في الورع إيه؟ الغلو في الورع. مثل الثلاثة الذين جاءوا إلى النبي إلى بيت النبوة عليه الصلاة والسلام فسألوا عن عبادته، فحكي لهم ماذا يفعل النبي صلى الله عليه وسلم،
فكأنهم تقالوها، يعني أشياء كأنهم بسيطة رأوا أن خفيفة. والله النبي عبادته بسيطة وهو أعبد الناس وأخشاهم وأتقاهم. فذهب أحدهم قال والله أما أنا أصوم ولا أفطر، يعني يظل مستمر في الصيام، مش يعني زاد العمل زاد الجرعة أكثر من فعل النبي عليه الصلاة أيوه. والسلام. الثاني قال أما أنا لا أتزوج النساء. الثالث قال أقوم الليل ولا أنام. طبعا حتما سينام هذا بالنهار وهذاك سيأكل بالليل، ما في كلام. أكيد. اللي حيمتنع حقيقة على الكلية هو المتزوج الذي قال لا تزوج. هنا تلاحظ بأن هذا الباب لا يدخله إيه؟ لا يدخله الورع، لا يدخله الورع. نعم. بارك الله فيك شيخنا. الله يكرمك. شيخنا، هل يكفي للإنسان أن يكون ورعا بقلبه فقط؟ ولا بد أن ينعكس الورع كما ذكرت أنا في السلوك، وإلا لا جدوى. لا بد أن ينعكس في السلوك، يعني سلوك الإنسان. لذلك عمر بن الخطاب رضي الله عنه ربما من أشهر الناس الذين عرفوا بهذا الجانب. مثلا عمر رضي الله عنه جاءه رجل يريد أن يتعامل معه في النواحي المالية، فقال اذهب وأتني بمن يعرفك. شوف من يعرفك. فقال أحدهم أنا أعرفه يا عمر. فالنبي عمر رضي الله عنه سأله سؤال محد، قال هل تعاملت معه بالمال الذي يعرف به ورع الإنسان؟ فعمر رضي الله عنه يختبر الورع وين؟ يختبره في الساحة المالية. واحد آخر يمكن أن يختبره في ساحة الأعراض، واحد آخر يختبره في التعامل الطبيعي. هل الإنسان والله يكذب مثلا؟ هل في لسانه يتحاشى الكلمات البذيئة والفحش من القول؟ هل في الفرج هل يحافظ على فرجه وهو المقصد الأسمى من قضية ترك الفواحش، أم أنه منطلق لا يعبأ بذلك؟ فهذه كلها ساحات ينعكس فيها الورع، بل من السلف من ذهب إلى أن الورع ذات لا يتجزأ، إما أن تأتيه شاملا. يقول أحد السلف قال لو أتيت إلى كل باب ما أبواب الورع، لكن هنالك باب لم تتورع فيه فأنت لست من أهل الورع. يعني يا تأخذ كله يا بلاش. يعني هيك. لكن نحن الآن ماذا نقول كده؟ خلينا نقول والله يا أخي هنالك حد أدنى من الورع يمكن أن يأتيه كل مسلم، وهو ترك المحرمات اللي هو الواجب. وده مستوى. فيدخل الإنسان سبحان الله، وهذه من حكمة الله في الأحكام، أن المسلم ينال في كل الأحوال حظه من هذه المقامات، ولا يعني يعدم تماما كل شيء. فالحد الأدنى من الورع إنه والله ترك المحرمات يمكن أن يأتيها كل مسلم. يمكن لكل مسلم أن يترك الفواحش، كل مسلم يترك الكذب، كل مسلم مثلا يترك أكل أموال الناس بالباطل، كل مسلم يمكن أن يترك أكل أموال اليتامى، كل مسلم يمكن أن يكون في الكيل والميزان، بالذات أصحاب الأسواق يمكن أن يكونون ملتزمين بالجودة المطلوبة في البضائع. يمكن لكل إنسان أن يتجنب قضية قول الزور في المحاكم وفي الحياة العامة. هذه كلها يمكن للإنسان أن يلتزم بها، ويكون بذلك قد أتى الورع الواجب. ممكن. وبالتالي من الصعب جدا أن نتحدث بأنه ما شاء الله الشخص عنده إيمان وعنده تقوى وعنده كذا، ولكن ليس عنده ورع يظهر على سلوكه. هذه من الصعب جدا. بارك الله فيك شيخنا. مشاهدينا الكرام، فاصل قصير ونواصل، انتظرونا. أعزائنا المشاهدين، يمكنكم الآن متابعة بث قناة سلام الفضائية عبر قمر سهيل سات على الترددات التالية: اسم القناة سلام تي في، القمر سهيل سات 2، التردد 11310 في، معدل الترميز 30000. يا معاشر المؤمنين، التوجيه النبوي لكم أنتم أيها الشعوب المعنيون بهذا. فأين القلوب المؤمنة التي تطاطئ رأسها لله سبحانه وتعالى
وتتسابق في أوامر الله من الحجاب والعفة والصلاة والصيام والزكاة. هذا الفتى خرج إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم صادقا مخلصا مدافعا لهذا الدين. هذا هو ديننا وهذه هي رسالة سلام. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة على النبي المصطفى. أهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام مجددا معنا في برنامجكم فاسألوا أهل الذكر. نجدد الترحيب بكم شيخنا، حياكم الله مجددا. بارك الله فيك شيخنا. شيخنا نستكمل الحديث شيخنا عن موضوع الورع، وخلينا نتكلم شيخنا عن أقسام الناس في الورع. شيخنا أقسام الناس يمكن احنا دوما نؤكد أن الناس يتفاوتون، فمنهم السابق بالخيرات ومنهم المقتصد ومنهم الظالم لنفسه. كذلك أقسام الناس في الورع، هنالك من يكون ورعا في القليل والكثير، ورع في القليل والكثير، كمن يتورع في الكبائر والصغائر، بمعنى يترك الكبائر ويترك كذلك الصغائر. وبالتالي هذا النوع أعلى مقامات الورع، من هو يتورع في القليل ويتورع في الكثير. هذا المستوى الأول. المستوى الأسوأ تماما عكس هذا المستوى هو الذي لا يتورع مطلقا، وهذا أسوأ نوع والعياذ بالله، كمن يقتحم محارم الله سبحانه وتعالى، لا يلتزم بترك الكبائر ولا عنده قصة بالصغائر، إنما هو هو راكب راسه زي ما يقول، يعني إنسان ما عنده أي ضابط والعياذ. هذا طبعا أمره خطير ومتوعد، حتى وإن كان مسلما قد يكون متوعد من الله سبحانه وتعالى، وإن كان كافرا طبعا ده يعني قصته كبيرة. يعني هذا القسم الثاني. القسم الأول قلنا هو الذي يتقي الله سبحانه وتعالى ويتورع في الصغائر والكبائر. المستوى الثاني عكسه تماما، لا يتورع مطلقا، لا يتورع مطلقا. طيب ما بينهما أكيد في شيء. هنالك نوع يتورع في الكبائر دون الصغائر، وهذا كثير من المسلمين، كثير من عوام المسلمين تجد سبحان الله في الكبائر ملتزم الحدود، ولكنه مثلا لا يقتحم أسوار الفواحش كالزنا واللواط وغيرها من الكبائر، لا يلتزم، يعني لا يرتكبها والعياذ بالله. لكنه تجده متساهل في النظر، متساهل في شنو؟ في النظر، متساهل في التواصل غير المشروع، متساهل في المصافحة، متساهل في بعض الأشياء التي ربما تكون من المنهيات وربما من الصغائر، ولكن الشريعة وضعتها حتى لا تأتي أنت إلى الكبيرة. إذن الشخص يخشى من الكبائر ويبتعد عنها، ولكنه متساهل في في الصغائر. إشكالية هذا النوع أن والله تساهله دوما والشعور بأنه هذه صغيرة هذه صغيرة، بعد فترة تتضخم هذه الصغائر وترفع عنه الحياء والعياذ بالله. إذن هذا الصنف الصنف الثالث، وهو ربما سبحان الله كثير من الناس من هذا النوع، اللي هو يتورع من الكبائر ولكنه لا يتورع من الصغائر. النوع الرابع والأخير هو الذي يتورع في القليل ولكنه لا يتورع في الكثير. كيف؟ سبحان الله هذه الحالة تجدها عند كثير من الناس. يعني مثلا تجد والله يتورع في تمرة، ويتورع في قلم، ويتورع في نظارة لقاها تجد. لكن أول ما يفتح الله عليه باب ويمسك سلطة وتفتح أمامه الأموال، النفسية التي كان يتعامل بها خارج السلطة ليست كالنفسية التي يتعامل بها أثناء السلطة، فتجده يقتحم هنا المحارم.
نفس الشيء، خلينا نقول شخص ما شاء الله إذا وجد قلم ساقط يذهب به وكأنه ما شاء الله يشهر بأنه إيه يعني خايف الله كثير. طيب لما يجد والله مثلا قول $1000 ساقطة في الشارع يحطها في جيبه ويمشي. يحطها في جيبه ويمشي. طيب ليش أعلنت على القلم ولم تعلن على ال1000؟ هذا الذي يسمونه متورع في الصغير وليس متورع في شنو؟ في الكبير. متورع في الكبير. هذه الأنواع كلها طبعا أفضلها وأرقاها وأفضل يعني هو النوع الأول الذي يأخذ الورع شاملا، يأخذ الورع شاملا بحقيقته الكلية، فهو ينظر إلى الصغيرة، وهذا أصل الورع. يعني أنت لا يمكن أن نسمي ورع على الحقيقة إلا إذا كان يستعظم الصغيرة كما يستعظم أيضا إيه؟ الكبيرة. ولكن هذا النوع على كل يعني النوع الأخير بالذات الذي تجده يتورع من الصغيرة ولا يتورع من الكبيرة، هذه مشكلة كبيرة جدا، نسأل الله السلامة. بارك الله فيك شيخنا. شيخنا سؤال مهم شيخنا، كيف ممكن الشخص يكون ورع، أو ما هي أسباب الحصول على الورع؟ الورع قلنا هو على كل صفة فيها جانب له علاقة بالمقام وفي جانب له علاقة بالحال كسائر المقامات أو الأحوال التي تكلمنا عنها. يعني مثلا والذين اهتدوا زادهم هدى. الإنسان الأصل الأول إذا التزم الإنسان باجتناب المحرمات فإن ذلك يقوده سبحان الله ويهبه الله سبحانه وتعالى من الهبات ما يبلغ إلى مراتب ربما لا يتصورها الشخص. وهذه مقامات على هذه الأحوال هبات من الله سبحانه وتعالى، بمعنى أنا التزمت بما أمر الله فزادني الله أمرا، زادني طمأنينة، زادني خشية، زادني ورعا. هذا أول من حيث الحال، يعني الأحوال هي يعني منح من الله، والمقامات أمور كسبية يقوم بها الإنسان. فنحن الآن عندما نتكلم عن قضية حصول الورع لا نتكلم عن الجانب الإلهي، هذيك هبة الله يعطيها ما يشاء، ولكننا نتكلم عن الأعمال التي يلتزم بها الإنسان حتى يعني يكتسب صفة إيه؟ صفة الورع. دائما نؤكد في كل الحلقات إنه أعظم شيء نحن نحتاجه في أعمال القلوب هو قضية الخوف من الله سبحانه وتعالى ومعرفة الله ومعرفة أسمائه ومعرفة صفاته، وأن تورثنا هذه المسألة عظمة الله سبحانه وتعالى. فلا تقي إلا من كان عالما بالله، لا تقي إلا من كان عالما، لا ورع إلا من كان عالما بالله. فالعلم بالله سبحانه وتعالى أول ما نحتاجه إذا أردنا أن نضع على أنفسنا على عتبة الورع. فإنك أنت لا بد أن تخاف من الله، لا بد أن تقدر الله، لا بد أن تخشى الله، لا بد أن تخاف من الله. فالذين لا يقدرون الله حق قدره لا يورثهم الله ذلك، لا يورثهم الله ورعا. إذن النقطة الأولى هي معرفة الله سبحانه. الأمر الثاني العلم كذلك من الأشياء المهمة جدا حتى تكون ورعا. نحن الآن كنا نتكلم عن أنه والله موضوع الورع يحتاج منك أن تتعرف على المكروهات، تتعرف على المحرمات، تتعرف على المستحبات، مش كده؟ فالذي لا علم له لا يستطيع أن يكون ورعا. فالعلم مدخل من مداخل الورع، لأنك أنت مطالب أن تقف عند حدود الله وألا تقتحم محارم الله، مش كده؟ فيلزم ذلك أن تتعرف ما هي المحارم حتى لا تقتحمها وتقفز على أسوارها. فالعلم من أهم أيضا من الصفات المهمة جدا التي تورث الإنسان الورع. ثم الالتزام بهذا العلم، وخاصة في ترك المحرمات والمكروهات. هذه أيضا لا بد الإنسان أن يكون إن شاء الله عالما بها، خاصة ترك المحرمات الواجبة التي ذكرناها. هو الورع الواجب أن الإنسان يترك المحرمات حتى يكون على الحد الأدنى. أيضا حسن المعاملة المالية، ودي اللي ذكرناه عن عمر رضي الله عنه. غالبا ما تلاحظ بأن والله الورع يكون في الشؤون المالية بنسبة كبيرة جدا. ثم أيضا استحضار اليوم الآخر والحسنات والسيئات التي يقبل بها الإنسان على الله سبحانه وتعالى، وذكر الموت وذكر الجنة وذكر النار. هذه من الأشياء التي تكسب كذلك الإنسان الورع، لأنه كلما كان عظم الموت وعظم الآخرة وعظم الحساب بلا شك هذا مما يورث الإنسان الورع المتقدم. يعني كلما عظم الإنسان الموت، عظم الإنسان ما بعد الموت، عظم المسؤولية الأخروية، فإن ذلك يورثه أيضا ويكسبه ورعا. الحفاظ كذلك على سنة النبي صلى الله عليه وسلم والالتزام بها، التزام بالسنن وترك الابتداع.
الشخص الذي يفتح لنفسه باب الابتداع والدخول في المتاهات التي هي خارجة عن سنن النبي صلى الله عليه وسلم، هذا يورثه عدم الورع، أن الورع الوقوف عند حدود الله وترك ما يضر. فإن فتح باب البدع فيما يتعلق سواء بالتعبديات أو في غيرها، فإن ذلك مما يحجب الإنسان عن هذا الكسب العظيم وهو موضوع الورع كمقام من المقامات. أيضا قمع موضوع الشهوات والطمع الدنيوي، هذه من الأشياء المهمة جدا. يعني كثير من الناس سبحان الله تنكسر عنده موضوع الورع لحبه في الشهوات، وبالإضافة الشبهات، طبعا الشبهات والشهوات كلاهما من الأشياء، لكن عندنا هنا موضوع الشهوات هي التي تكسر موضوع الورع. فالإنسان الذي مثلا أحب المال أو أحب النساء ولا ينضبط في الكسب المالي ولا في العلاقات بالطرف الآخر اللي هو النساء، فإن يحول ذلك بطبيعة الحال بينه وبين بلوغ مرتبة الورع. أيضا من الأشياء المهمة جدا موضوع الزهد في الدنيا. يعني كل الذين نتكلم عنهم من أهل الورع في السلف رضوان الله عليهم تجد أن أهم شيء حاربوه هو ألا تسيطر الدنيا عليهم، حب الدنيا، حب الدنيا. والنبي صلى الله عليه وسلم أشار إلى هذا الأمر كثيرا، وبالتالي وصف الله سبحانه وتعالى في كتابه الدنيا وصفا واضحا وجعلها معبر للآخرة. ولذلك يقولون كان السلف رضوان الله عليهم الدنيا يمكن أن تكون في جيوبهم لكن لم تكن في قلوبهم، يعني لا تسيطر على القلب. ولذلك الحديث سبحان الله، لاحظ النبي صلى الله عليه وسلم لما قال إن الحلال بين والحرام بين، ختم الحديث بقوله عليه الصلاة والسلام ألا إن في الجسد مضغة. هذه المضغة التي في الجسد قال إذا صلحت صلح الجسد كله، إذا فسدت فسد الجسد كله. فأنت ستلاحظ مدار الأمر سيكون هذا القلب. فأنت مثلا علاقتك بالدنيا، نظرتك للدنيا، نظرتك للمال، نظرتك للنساء، نظرتك للشهرة، نظرتك هذه كلها ستتحدد من خلالها هل أنت ستكون ورعا أم لا تكون ورعا. هذه على كل من الأشياء. أيضا مما كان يريده بعض السلف اللي هو قلة الكلام، كثرة الكلام تورث دائما الغلط واللقط. فأهل الورع ممسكون بألسنتهم لا يخوضون إلا فيما ينفع. من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. أيضا من الأشياء التي تورث الورع دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. بمعنى الأمور التي تلاحظ بأن والله أحيانا بعض الناس يقول لك أفتاني فلان لكن قلبي غير مطمئن، ماني مرتاح. إذا دع ما يريبك. كل قضية أنت تحس فيها بأن والله هي محل ريبة، محل إشكال، محل كذا، والضابط فيها كل قضية تستطيع أن تعملها أمام الناس ولا تستحي منها، هذه ما فيها ريبة. لكن كل قضية تشعر بأن والله أنت لا تستطيع أن تمارسها أمام الآخرين فهذه محل ريبة، اتركها واذهب إلى غيرها. هذه على كل. أيضا من الصفات المهمة جدا أو الخلق المهم الذي يورث كذلك الورع موضوع الحياء. إذا لم تستحي شنو؟ فاصنع ما تشاء. إنما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إذا لم تستحي فاصنع ما. خلق الحياء سبحان الله من الأخلاق المهمة جدا في إكساب الإنسان موضوع الورع. فتجد سبحان الله إذا رفع الحياء اقتحم الإنسان المحارم واقتحم المنهيات واقتحم الصغائر واقتحم الكبائر. لكن إذا ظل الحياء، وهنا خاصة يشتد الحياء عند النساء، يعني يكون أكثر المرأة سبحان الله إذا رفعت عنها خاصية الحياء لا تسأل بعد ذلك عن شيء، فهي تنطلق انطلاق بلا حدود وبلا كوابح لأنها رفعت عنها. يعني أهم صفة يفترض أن تتصف بها المرأة هي صفة الحياء، فإذا رفعت عنها تلقائيا بعدها تقتحم أسوار والعياذ. وكذلك الرجال بطبيعة الحال أيضا يدخلون فيه. أخيرا من الأشياء التي تورث الإنسان الورع أن ينشغل الإنسان بعيوبه وليس بعيوب الآخرين. يشتغل بنفسه. خلي ينشغل بنفسك، اكتشف ذاتك، اكتشف نقاط الضعف عندك، اكتشف العيوب. وسبحان الله الإنسان بنفسه بصير. يعني كثير من الناس الورع، يعني غياب الورع يجعلهم يفكرون في أخطاء الآخرين ويتكلمون عنهم، ولكن نفس النقد الذي هو يوجهه للآخرين تجده ناقص فيه أصلا، هو أصلا واقع فيه. يقول لك فلان هذول حرامية، هذول لصوص، هذول كذا، هذول فاسدين، وهو نفسه تجده متلبس هذه المشكلة نفسها. وهذه من التناقضات حقيقة الكبيرة جدا التي يقع فيها الناس. فعلى كل هذه كلها إن شاء الله من الأمور التي تكسب الإنسان بإذن الله سبحانه وتعالى، تكسبه
موضوع الورع. ثم يبقى بعد ذلك ما هو إذا استطعنا أن نحصل على الكسبي الذي نستطيع أن نتحرك فيه، فإن هنالك من الهبات بحسب ذلك. والذين اهتدوا زادهم إيه؟ هدى. معنى من كان ورعا زاده الله ورعا. وهذه الهبات سبحان الله دائما هي عبارة عن الحوافز والجوائز الإلهية، وهذه لا حدود لها. الله سبحانه وتعالى يعطي من شاء بلا حدود ويعطيه بلا وأعظم ما يعطيه الله سبحانه وتعالى أنوار القلوب وهداية القلوب وبراهين القلوب وإيمان القلوب وتقوى القلوب. هذه طبعا ما عندها حد. هنالك نعم ظاهرة قد يعطيها الله سبحانه وتعالى الناس، لكن هذا الباب الإنسان سبحان الله كلما توسع فيه أدرك حجم النعم وحجم ما آتاه الله سبحانه وتعالى. بارك الله فيك شيخنا. شيخنا ممكن نختم الحلقة شيخنا بسؤال فوائد وثمرات الورع؟ الثمرات على كلنا الورع يلتقي مع غيره من الأعمال القلبية التي تحدثنا عنها. فأعظم ما يمكن إن شاء الله أن يكتسبه الإنسان من خلال الورع الفلاح في الآخرة، أن الإنسان يكتسب الفلاح الأخرى. وقد أفلح من زكاها قد أفلح من تزكى. فالورع هو أعظم أنواع التزكية والتطهر الداخلي، وأعظم ما يتحوط به الإنسان ويتحرج فيه من قضية الذنوب والمعاصي، وبالتالي فهو إن شاء الله نهايته ستكون إلى الفلاح الأخروي ودخول جنة الله سبحانه وتعالى. كذلك الورع دائما يجعل صاحبه مستحضر للعذاب الأخروي، دائما تجده مستحضر للعذاب الأخروي. كذلك المتورع لأنه يتخفف من أثقال الدنيا فتجده قليل الحساب في الآخرة. صحيح. ليس من اكتسب خزائن الأرض كمن جاء وهو يحمل حبلا يحتطب به، أليس كذلك؟ صحيح. الأمر يعني فكلما يعني لذلك سبحان الله جاء في الحديث بأن دخل الفقراء إلى الجنة والأغنياء محتبسون إيه؟ على أبواب الجنة، مش كده؟ يعني حتى وهم سيدخلون الجنة لكن هنالك في موضوع الحساب الطويل والكثير. فهؤلاء الذين على كل نالوا التخفيف في هذه الدنيا فإنهم ينالون كذلك بالمقابل الجزاء من جنس العمل. تخففوا من أعباء ومسؤوليات. وهنا عندما نتكلم عن الورع طبعا لك أن تتوسع فيه، خصوصا هنا عندما نتكلم عن ورع الحكام وورع العلماء وورع المفكرين. يعني هنالك مثلا من آتاه الله سلطة وتحته مال ورجال وعسكر، لكنه لا يتورع في الدماء ويبيد الشعوب ويقتلها. هذا بطبيعة الحال سيكون حسابه حسابا إيه؟ حسابا عسيرا. وشخص آخر تجده يفسد في الأموال، شخص ثالث يفسد في الأعراض، شخص ثالث يتولى إفساد مجتمعات بعينها، المجتمعات الإسلامية، ويحب أن تشيع فيهم إيه؟ الفاحشة. ويأتي من الأفعال ما يجعل هذا الموضوع متاحا للناس. بلا شك هؤلاء سيكون حسابهم حساب إيه؟ حسابا عسيرا. فالورع على كل يكسب الإنسان الفلاح ويكسبه التخفيف في الحساب الأخروي، ويكسبه كذلك البركة في المال والحياة. يعني من الأشياء التي الأشخاص المتورعة تجد أعمارهم مباركة، أوقاتهم مباركة، أموالهم مباركة، ذريتهم كذلك مباركة. أيضا الورع يورث بطبيعة الحال إصلاح النية، فالمتورع تجده دائما حارسا لنيته، وخاصة ما تحدثنا عنه من تعريف في موضوع ورع الصديقين. ورع الصديقين تجد الورع دائما حريص على أنه والله لا تدخل الشبهة، لا يدخل لا الرياء الخفي ولا الرياء العادي ولا الشهوة الخفية صافي أن تدخل في عمله. فتجد أنه أعماله كلها. يعني واحد من الصحابة رضوان الله عليهم سأله أحد التابعين قال له كم صليت البارحة أو أصليت البارحة؟ فقال هذا الصحابي قال والله لئن أصلي ركعة واحدة بيني وبين ربي خفية أحب إلي من أن أصلي 1000 ركعة ثم أحدث بها الناس صباحا. هؤلاء كانوا يحرسون أعمالهم، وطبعا السلف والإخلاص في العمل هذا الموضوع هذا نمط على كل. فالتورع تجد صاحبه دائما حارس لنيته حتى لا يقع. أيضا تلاحظ بأن من فوائد التورع الإنسان حريص على العلم. زي ما قلنا نحن والله من مصلحتك من الأسباب العلم. فموضوع التورع سيكسب الإنسان أن والله يتعلم ويحرص على العلم ويترك الشهوات ويترك الشبهات من خلال إيه؟ هذا الموضوع، وبالتالي أفاده ذلك في حركته. أيضا سينشغل الإنسان الورع من فوائده سينشغل بإصلاح نفسه.
احنا ذكرنا لابد ان ينشغل بعيوب نفسه في الاسباب، مش كده؟ فاذا انشغل بعيوب نفسه ونظر اليها من باب اولى سينشغل بفوائد في الفوائد والثمار، انه يصلح عيوبه، يصلح هذه العيوب. فالورع سبحان الله يحمل الانسان على كثير من السمات التي فيها الخير وفيها البركه. ثم ايضا من ثمرات ايضا الورع هو طهاره القلب ونقائه. ألا وإن في الجسد مضغة. هذا الحديث سبحان الله فيه كثير من الفوائد اللي إذا صلح هذا القلب وطهر وقدر الله حق قدره ورجى الله وخاف من الله، فإنه حتما سيكون هذا إن شاء الله مما يساعد الإنسان في أن يكون نورانيا في باطنه وجوانيته. نعم. بارك الله فيك شيخنا. مشاهدينا الكرام، إلى هنا نكون قد وصلنا إلى نهاية حلقة هذا اليوم. انتظرونا في حلقات قادمة ودمتم سالمين.